السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم فائزون بالقرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2024، وسوف نتطرق إلى نقاط مهمة شاركها معنا إخوة وأخوات أتمموا إجراءات يعني التحصل على الفيزا، ومنهم من رفضت لهم الفيزا، وإن شاء الله سوف نشارك معكم تجربتهم لكي تتضح لكم الصورة أكثر وأكثر. وهنا نخص بالذكر الإخوة الذين هم مقبلون مستقبلا على المواعيد والمقابلات التي تخصهم. وإن استفدتم من البرنامج فلا بأس أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. نبدأ بالتساؤلات التي تتعلق بالإخوة الفائزين والفائزات بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. هناك تساؤل أول يطرح من طرف الفائزين الذين مرت أمورهم بسلام يوم الموعد والمقابلة، أي ما بعد التحصل على الفيزا متى ممكن لنا السفر إلى أمريكا؟ هنا نجيب ننصح عندما تحصلون على الفيزا فالوقت لديكم فيه المتسع، ولكن يجب عليكم أن تستفيدوا من مرحلة ما بعد الحصول على الفيزا لكي تسافروا إلى أمريكا في وقت مبكر قصد الحصول على الجرين كارد والسوشيال في أقرب وقت ممكن بدون تضييع الوقت. هذه كنصيحة مني إليكم، وكذلك هذه كنصيحة للإخوة الذين هم مقبلون مستقبلا على المواعيد والمقابلات التي تتعلق بالديفي 24. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. ننتقل إلى المشاركة الثانية بالنسبة للإخوة والأخوات الفائزون بالديفي 24 والذين لديهم مشكل في التحول والانتقال إلى إجراء إداري يوم الموعد والمقابلة. هنا سوف نوضح بأنه الإجراء الإداري يختلف من ملف إلى ملف آخر، وكل من هو تحول أو انتقل إلى إجراء إداري يوم الموعد والمقابلة يعرف ملفه جيدا، هل ملفه مكتمل؟ وكذلك في حالة أن الملف مكتمل ليس به مشكل فالإجراء الإداري لا يقلق، وسوف تتمم إجراءاتكم عما قريب. إذا نخص بالذكر الإخوة الذين ملفهم مكتمل وتتوفر فيهم المؤهلات والشروط الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي والذي يتعلق بالتقديم على القرعة، فهذا الإجراء الإداري الذي انتقلتم له فقط هنا ضعوا في الحسبان بأن ضابط الهجرة ينظر إلى الملف لكي يتحقق من الملف ومعلوماته البينة، وإن شاء الله سوف تتمم إجراءاتكم، وإن شاء الله الشخص المعني بالأمر سوف يتحصل على الفيزا ما بعد الإجراء الإداري. أما من انتقل إلى إجراء إداري ويعلم بأن ملفه به مشكلة، هذا بالطبع ممكن أننا سوف نجد فيه نقص لوثيقة أو خطأ أو شبهة في الملف. ممكن إن شاء الله إصلاح الأمر لكي تدلوا مثلا بالوثيقة المطلوبة منكم، أي الوثيقة الناقصة ما بعد المقابلة، أو إصلاح ما يمكن إصلاحه من مشكلة تتعلق بالملف، وهذا يتطلب وقتا على حسب ظروف كل ملف ووضعه والإجراءات التي يمر بها لدى السفارة الأمريكية. إذا نتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا مشاركتكم معنا لانتقالكم إلى إجراء إداري تفرق من فائز إلى فائز آخر ومن فائزة إلى فائزة أخرى. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. للتأكيد وللتعريف بالإجراء الإداري، بالنسبة للإجراء الإداري فالمرحلة التي يمر بها ما بعد المقابلة تختلف في المدة المنتظرة ما بين كل شخص، أي كل فائز معني بالمقابلة، وكل فائز ممكن أن ينتظر مدة تفرق ما بين هذا والآخر. وكذلك نقطة مهمة لازم أن نضعها في الحسبان، ممكن للبعض أن المدة المنتظرة كإجراء إداري ليست بالطويلة ينتظرها يعني الشخص المعني بالمقابلة، وممكن لفائز آخر المدة سوف نجدها كإجراء إداري سوف تطول. أتمنى أن تكون
يعني هذه النقاط واضحة، ممكن أنها تصل إلى أشهر ما بعد المقابلة. إذا ما بعد التحول إلى الإجراء الإداري ننصح لكي نتابع يعني الحالة، نعرف ما لنا وما علينا ما بعد المقابلة، هل هي تمام أم ليست بالتمام، لكي نكمل إجراءات التحصل على الفيزا ما بعد المقابلة، أي ما بعد الإجراء الإداري. أتمنى أن تكون هذه النقطة كذلك واضحة. ننتقل إلى مشاركة أخرى بالنسبة لإخوة قاموا بإتمام الإجراءات يوم الموعد والمقابلة ولم يدلوا بالملف الطبي. هنا لا داعي للقلق، رغم أنكم أتممتم إجراءات الموعد والمقابلة بخير وسلام ولا زلتم لم تدلوا بالملف الطبي، فليس عليكم من شيء، لأنه هناك أسباب جعلت منكم تقوموا يعني بإجراء المقابلة بدون الملف الطبي. إذا هنا ممكن ما بعد المقابلة سوف تتمم الإجراءات للحصول على الفيزا، لأنه الملف الطبي ممكن أنه في حالات يرسل من طرف الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية ما بعد المقابلة، وممكن أن الفائز بعد المقابلة يقوم يعني بالإجراء الطبي ويقوم بإرسال الملف الطبي إلى السفارة الأمريكية. هذا ليس بالمشكل. وفي كل الأحوال إذا أتممنا الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية بدون ملف الطبي، فسوف تتوصل السفارة الأمريكية بالملف الطبي، ممكن من طرف الطبيب المعتمد لديها أو من طرف الفائز، لكي يتحصل على الفيزا في الأخير. هذا في حالة أن الملف الطبي ليس به مشكل، أي أننا سوف نجد الملف الطبي ليس به مثلا أمراض ممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هنا بالطبع الشخص المعني بالأمر سوف يتحصل على الفيزا. أما بالنسبة للذي لديه مشكل في الملف الطبي بالطبع ممكن أنه ترفض له الفيزا. أما الذين قد أتمموا الإجراءات ومعهم الملف الطبي فهؤلاء بالطبع سوف يلقون الإجابة يوم المقابلة بالحصول على الفيزا، وممكن على حسب ظروف الملف الذي يخصهم. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. وبالطبع أخذ موعد مع الطبيب ممكن أننا سوف نجد أسباب تجعلنا أننا لا نأخذ الموعد يعني قبل يعني المقابلة. ممكن أن عيادة الطبيب عليها ضغط إلى غير ذلك، مما يستدعي من الفائز أن يقوم بالإجراءات الاستباقية وهي الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية، ثم من بعد ممكن أنه يقوم بالفحص الطبي، وإن شاء الله يتم الإجراءات للتحصل على الفيزا. لأنه ممكن أن الفائز يرسل ملفه الطبي ما بعد المقابلة، ممكن للطبيب أنه يرسل ملفه إلى السفارة الأمريكية لأجل إتمام الإجراءات والتحصل على الفيزا. إذن لا داعي للقلق بالنسبة للإخوة الذين لا زالت الفيزا التي تخصهم معلقة رغم أنهم اجتازوا المقابلة، بالطبع لأنهم لم يرفقوا معهم يعني الملف الطبي. إن شاء الله عندما سوف تتوصل السفارة الأمريكية بالملف الطبي الذي يخصكم إن شاء الله تتمموا الإجراءات للحصول على الفيزا. هذا لكي تتضح لكم الصورة أكثر وأكثر. وبالطبع بالنسبة للإخوة الذين لديهم تساؤل عن هذه النقطة بالذات وبالتوفيق. ننتقل إلى إخوة وأخوات فائزون بالDV 24 أتمموا الإجراءات وللأسف الشديد رفضت لهم الفيزا. هنا نؤكد لكم بأنه خيرها في غيرها، والقرعة الأمريكية تظل ضربة حظ فقط. لازم أن نضع في الحسبان بأنه الرفض له أسبابه وهي متعددة وتختلف من فائز إلى فائز آخر. ورغم أنه لن تمنح لكم الفيزا بالطبع لسبب من الأسباب، فممكن التقديم على القرعة الأمريكية من جديد، وممكن يحالفكم الحظ في مناسبة قادمة. وللتأكيد أغلبية الإخوة والأخوات الفائزون بالDV 24 والذين تواصلوا معي من بلدان مختلفة سواء عربية أو إفريقية وكذلك من قارة آسيا قد تحصلوا على الفيزا، والأقلية منهم رفضت لهم الفيزا. وعندما حللنا المشكل عن أسباب الرفض أي رفض الفيزا لهم هي مختلفة، وإن شاء الله أعدكم بأنني سوف أقوم بتنزيل برنامج خاص
عن الإخوة والأخوات الفائزون الذين رفضت لهم الفيزا، وبالطبع الأسباب هي مختلفة، وسوف أقوم بتنزيل هذا البرنامج عما القريب. وبالطبع هذا لا يستدعي من الإخوة والأخوات الفائزون الذين ينتظرون دورهم استقبال رسالة الموعد والمقابلة ولمقابلتهم لدى السفارة الأمريكية. هنا نؤكد بأن لا تقلقوا من هذا الشأن، لأنه في حالة أنتم قدمتم على القرعة الأمريكية ولديكم يعني المؤهلات والشروط الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي والتي تتعلق بالتقديم على القرعة وملفكم مكتمل، فإن شاء الله الفيزا هي من نصيبكم ولا داعي للقلق، رغم أن هناك رفض يعني بعض الفيز لبعض الإخوة. فهناك والحمد لله إخوة وأخوات مرت أمورهم بسلام. وهنا نؤكد على جل الإخوة الذين مرت يعني مقابلتهم في الأشهر السابقة لدى السفارة الأمريكية في مختلف البلدان قد تحصلوا على الفيزا، وكلهم ملفاتهم مكتملة تتوفر فيهم المؤهلات والشروط للتقديم على القرعة. ونتمنى لكم أنتم كذلك أن تمر أموركم مستقبلا بخير وسلام للحصول على الفيزا بدون مشكل. ننتقل إلى إخوة وأخوات يتواصلوا معي فائزون بالقرعة، والتساؤل المطروح من طرفهم كذلك هذه التجربة لازم الاستفادة منها. والمشكل أنهم تأخروا عن الموعد والمقابلة وتسببوا في مشكلة في عدم إتمام الإجراءات التي تخص مقابلتهم بتاريخها. هنا نحذر باحترام الوقت والزمن المحدد كموعد ومقابلة من طرف السفارة الأمريكية لكم لكي لا تقعوا في المحظور، لأنه في حالة حدد موعد مقابلتكم وتأخرتم عليها فأنتم وضعتم أنفسكم في مشكلة كبيرة، ولا يمكن أن تقدموا التماس لدى السفارة الأمريكية لأجل تحديد موعد مقابلة آخر أو أخرى لكم، وهذا لا ننصح به. عليكم بضبط وقتكم والمثابرة على الاشتغال بضوابط على كل صغيرة وكبيرة ما بعد التوصل برسالة الموعد والمقابلة. وللتأكيد عندما يحدد الموعد والمقابلة للمعنيين بالأمر بالسفارة الأمريكية بالطبع يشتغل على مقابلته بتاريخها أي من طرف السفارة، وكذلك هذا يعني الفائز، ولا يمكنها أن تقوم بإعطائه موعد آخر خارج إطار القانون الذي يشتغل عليه من طرف السفارة الأمريكية والذي يتعلق بالمواعيد المحددة والجاهزة للمقابلة. وهنا نعتبر بأن الفائز الذي قد يؤخر يعني وقته ويؤخر موعده بتاريخه لدى السفارة الأمريكية سوف نحسبه قد سقط في المحظور، ولا يمكن أن يفعل أي شيء لأنه خلاص مرت المقابلة والموعد بتاريخه. لهذا الحذر طبعا. هذه كنصيحة بالنسبة للإخوة الذين هم مقبلون على التوصل برسالة الموعد والمقابلة لكي لا يقعوا في هذا المشكل. ولكي نحتاط من هذا المشكل يجب أن نذهب في الموعد المحدد لنا من طرف السفارة الأمريكية في الوقت المحدد، وكذلك لازم أن نسبق الوقت بنصف ساعة، أي نذهب إلى السفارة الأمريكية قبل الوقت المحدد لنا بنصف ساعة، هذا لكي تمر أموركم بخير وسلام. إذا نتمنى لجميع الإخوة الذين قاموا بالاطلاع على برنامج اليوم أن يأخذوا يعني التجربة من هؤلاء الإخوة الذين شاركونا تجربتهم وقد مرت يعني المقابلات التي تخصهم. بالطبع منهم من تحصل على الفيزا والحمد لله، نتمنى لهم إن شاء الله مسار موفق في الولايات المتحدة، ومنهم من انتقل إلى إجراء إداري، ومنهم من رفضت لهم الفيزا، ومنهم بالطبع من تأخر على الموعد والمقابلة المحدد له بتاريخه. إذن كل هذه النقاط هي كتجارب. نشكر كل الإخوة والأخوات الذين شاركونا هذه التجارب، ونتمنى
بالإخوة الذين هم لاحقون إن شاء الله مسار موفق. وبالطبع ممكن أنكم أنتم كذلك تشاركون البشرى إن شاء الله إذا تحصلتم على الفيزا. ورغم أن البعض منكم مثلا ترفض له الفيزا فممكن أن يشاركنا لماذا رفضت له التأشيرة، وكذلك بالنسبة للإخوة الذين تحولوا إلى إجراء إداري إلى غير ذلك، وهذا سوف يظل في ميزان حسناتكم. وبالطبع أنا معكم دائما في تواصل بالطبع لكي نوضح لكم مكامن الخطأ، ولكي نوضح لكم أشياء مهمة ممكن الاشتغال عليها إلى أن تصلوا إلى بر الأمان للحصول على الفيزا وتحقيق الحلم الأمريكي. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر بشكل عام وكتعريف. وأشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.